طبعا ما اعرف شلون احكي. فانتقلت الى رحمة الله تعالى راما الركابي. فوصلنا الخبر صدمة وما كنا متوقعين، حسبالنا مقلب او شي. فمن تأكدنا من الخبر من اهلها ففعلا طلع صدق متوفية. شنو السبب؟ ما قبلوا يقولون السبب. لا اريد من عندكم تقرون الفاتحة ترحموا لها. خسارة كبيرة ان هي راما الركابي، لان كانت صديقتنا، قلبها طيب، عندها حنية، ما تزعل شخص. مشكلة إرادة رب العالمين، ما نقدر نحكي، والله ما نقدر نحكي. رحمة الله. فبعيدا عن قاعد تشوفونه بالتصوير ويانا مشاكل لو مرات بالثوث ونتعارك، فبالعكس والله البنية قلبها أبيض، حبابة، وعندها حنية، تتمنى الخير لغيرها، قلبها أبيض. بس الدنيا ما حلوة. والله الدنيا ما حلوة. والله سارة وياكم قاعد احكي ما مصدق انه ميت. اتمنى من جمهور راما يترحم لها. انا هسه ما تريد من عندكم بس تترحموا لها، وهي عندها هواي من الناس ومن المعجبين اللي بيها، لان بنية محبوبة فراحت الى ذمة الله. لا نريد من عندكم تترحموا لها. هواي عالم قالت وين الفاتحة، فاتحة بالناصرية، فمقطع كامل راح انزله لكم عنوان الفاتحة، فاللي يريد يجي يقرأ الفاتحة لهناك اهلا وسهلا.